أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى وجعله غثاء أحوى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى تنسى أنسى تنسي أنسى إلا ما شاء الله الله إلا ما شاء الله إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى يا ولا يا ولا إنه يعلم لم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى يصبح فذكر إن نفعت الذكرى فذكر فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى يصلى النار كبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى قد أفلح من قد أفلح من أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى وأبقى إن هذا لفي الصحف لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم هل أتاك حديث الغاشية خاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة حاسبة
تسلى نارا حامية تسقى من عين آنية آمين. من عين آنية ليس لهم طعام ليس لهم طعام إلا من ضريع غريب ضريع ولي لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة يومئذ آمين. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة جنة عالية لا تسمع فيها فيها لاغية فيها عين عين جارية فيها سرر مرفوعة فيها ممددة سرر مرفوعة وأكواب موضوعة